D'accord, donc موالفين تبعوا بزاف les mangas. اه ouais. شحال من خطره تفرجوا les mangas؟ دائما انا نتفرج 10 حلقات في النهار. تسمى صافي 4 سوايع في النهار وانت تشوف. صح مجزء. ماشي كل يوم. لا، كل يوم. كل يوم، وقرايتك؟ لا، في العطلة، ماشي دائما هكا. اه d'accord، وكي تكون في اسبوع تاع قرايه كيفاش في دير؟ الأسبوع من ذاك في أيام الراحة تاع الجمعة والسبت نتفرج من ذاك زوج حلقات، ثلاثة. اه voilà. كيما في انا ال week-end. كيما انا زعما كي يكون انيم شباب تشوفي 17 حلقة هكذا في النهار، mais كي يكون بصح كي يكون شباب كي يكون شباب تتفرجي تكوني بلا ما عيي. تحسي، تكملي تتفرجي حتى تسيبي روحك في الحلقة زعما 10 ولا 13. ايه با. تتحمسي، اي والله. عندكم واحد الخاطر، I could never، والله ما نقدرش. Bon bah ok, d'accord. Déjà les couleurs خيرتهم يبانوا بزاف شابين. Et شفت بلي خيرتوا les grandes boîtes de couleurs. Oui. Ah, pour avoir un grand choix. مالا très bien، نخليكم مع الرسومات تاعكم، les œuvres d'art ديالكم، et à la fin نحب نشوف les personnages de manga اللي ما نعرفهمش، من ندير روحي نعرفهم. Ok. Allez, bye bye.